لو انت حصل لك الموقف ده انه في الحزب في مجموعة بدأت تنشق عن الحزب زي ما انت انشقيت عن جماعة الاخوان المسلمين، وانت انشقيت فرارا من ديكتاتورية الجماعة واستبدادها ولا اختلافا مع توجهات؟ انا قدمت استقالة. يعني انت معتبرها بقى انشقاق، اعتبرها فرار، يعني انا قدمت استقالة. بنحب ان نعتبرها انشقاق. وكانت اول استقالة كانت غريبة جدا. يعني استغربوا قوي الاخوان، حتى استغربوا جدا. حتى يعني مثلا لما شافها بعض اساتذتنا قال لي دي فيها 15 سنة سجن. قلت له انا اصلا اعتراف بتنظيم. طبعا اعتراف. انت كان فين بقى؟ في 96 في عز البتاع. فلا قلت له لا. ومش غريبه، يعني استاذنا الدكتور العوا يعني قال لي دي فيها 15 سنه عشان تبقى عارف يعني. قلت له معلش. قال لي معلش. قلت له معلش حضرتك، لان انا ما احبش اسيب تفسير ما حدث للتاريخ. واحد يقول اصل كان كذا، اصل كان في مشكله، اصل كان في خناقه مش عارف ايه، اصل كان هذا كلام غير صحيح. وبعدين الاخوان نفسهم استغربوا، قال لك الله كاتب لنا استقاله ما حصلتش من ايام 54، يعني ما كانش حصلت قبل كده. اهم عنوان للاستقاله دي اهم سبب هما الحاجتين اللي حضرتك اتكلمت عنهم. اولا في خلاف فكري. في خلاف فكري. يعني انا حسيت ان مع الزمن من 86 وانا بدات من بعد وفاه الاستاذ عمر التلمساني وانا بدات احس ان لا في اختلاف فكري. يعني الاخوان مع احترامي وتقديري يعني بيطرح الطرح بتاعهم على انه الدين. من يتفق مع الدين، ومن يختلف يبقى مختلف مع الدين. انا كنت شايف نفسي غير كده خالص. انا شايف ان انا الطرح بتاعي هو فهم للدين، فهم بشري. فاذا اتفقت معايا تبقى اتفقت مع الدين، مع فهم بشري. اذا اختلفت معايا يبقى اختلفت مع عصام، ما اختلفتش مع الدين. دي نقطه. ولذلك في الاستقاله في الفصل الاخير بتاع الدكتور عبد المنعم ابو الفتوح تعليق مكتب الارشاد او امين عام مكتب الارشاد قال ايه؟ مش فاكر. خروج عن قال كده يبقى هو نقض العهد مع الله. كارثه. مين اللي قال ان انت بتشتغل في شركتي يبقى ده عهد مع الله؟ او بتشتغل في جماعتي او في حزبي، انت مش عارف مع الله. يعني انت بتشتغل عادي جدا، بنتفق مع بعض، بنختلف تاني يوم، بتمشي انا بمشي، اي حد. يعني دي نقطه مهمه. النقطه الثانيه الوظيفتين الدعويه والسياسيه ما ينفعش الجمع بينهم. دي وظيفه دعويه ودي وظيفه سياسيه. كنت بزعل قوي لما نخبط على حد نديله شنطه رمضان وبعد شهرين نخبط عليه تاني عشان يجيب صوتنا. اقول له فاكرني؟ طبعا انا فاكرك. طب انا مرشح نفسي في الانتخابات اللي جايه. هيقول لي لا يا نبي ابراهيم، يعني ده هيقول لي مش هنتخبك، ده يبقى قليل الذوق. لا، في حل واحد انه يخش يجيب شنطه رمضان. انا بقى مقتنع بالفكره الحزب السياسي. يعني ايه الحزب السياسي؟ ان انا ادخل مجلس الشعب، اعيد منظومه القوانين بتوزع الثروه من غير ما اوزع شنطه رمضان، تروح لك بشنطه رمضان لغايه بيتك على انها حق لك. طب مش على انها حزب الوسط وزعته شنطه رمضان؟ ولا يمكن. لا يمكن، مستحيل. انا عندي البرنامج والفكره. انا فكرتي فكره واضحه جدا. خلي بالك احنا الناس دلوقتي تفضل الفكره عن شنطه رمضان. مش مهم الناس دلوقتي، ما انا لازم اخد الناس بايدها وارتقي بيها، ودي شغلانه الحزب السياسي. الحل الراهن دلوقتي، الحل الراهن ربما يبقى في ناس تفضل شنطه رمضان. احنا داخلين معركه حضاريه، بنقول كمان 10 سنين 20 سنه الناس دي هتتغير اكيد، زي ما الناس في تركيا اتغيرت. صحيح. هنكمل تركيا لما نطرح على الاستاذ عصام سلطان في الفقره القادمه كيف وانه قد صار رئيسا ماذا سيفعل بعد الفصل.